الحليب اخويا شهرين هذه الحليب ما كاينش، كاين غير سليم. ما فهمتش واش هذا الحليب هذا ما بقاش، واش البقر ما عندناش. الحوانت كلهم تيبكيو على الحليب، حتى هما تيقول لك الحليب ما كيوصلناش. واخويا الفقير ما عندوش كي غادي يشري سليم. سليم راه غالي على بنادم، راه كاين اللي كيشري حليبه ب 50 ريال، تزاد الحليب ولا ب 60 ريال، دابا ما بقاش الحليب كاع. شنو غادي نديرو؟ ما عرفنا ما نديرو والله العظيم. تيبقى هادشي كامل تيبقى في الدرويش هو اللي تياكل العصا. الحليب اخويا راه ولا قليل قليل، الحليب بزاف ماشي شوية. دابا كتمشي عند مول الحانوت دابا كتقول لي خويا عطيني الحليب، كيقول لك ما كاينش الحليب. علاش؟ خاصك تتقدى مع السلعة وهادي وهادي وهادي، عاد يقول لك عندي الحليب. تمشي عنده تقول لي خويا عطيني الحليب بوحدو، يقول لك لا خويا الحليب ما كاينش. حتى هو راه ماشي منه هو، حتى هو كيجي عند مول الكاميو دوك اللي كيجيو يسربيو السلعة ما بقاش كي كاع، بعض الخطرات ما كيدوش عنده كاع على سيمانه عاد كيجي يحط ليه، فهمتيني؟